واش اسماء المنور كتجيك شي حاجه؟ ما بغيتش نطرق في الموضوع اكثر، ولكن وبعض المرات هادشي كيضرك حيت كتقولي علاش ما بقيتش انا هي انا. السلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. اللي اول مره كتشوف الفيديو ديالي سميتي جيهان، مرحبا بك عندي في القناه. ما تنسيش الضغط على زر الاشتراك باش تبقاي متابعه اي فيديو غادي نحطو من هنا لقدام ان شاء الله، وهكا كتشجعيني. هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نجاوبكم على الاسئله اللي طرحتوا لي في الانستغرام. بالمناسبه البنات اللي مازال ما متبعينيش في الانستغرام، ها هو الانستغرام ديالي هنا، سيري تبعيني واجي باش نكملوا لا فيديو. نتو طرحتوا عليا اسئله في الانستغرام كما سبق وقلت لكم، اللي ديجا درت لهم سكرين هنا. دونك غادي نبداو باول سؤال. طوناج، فين ساكنه، شنو كديري في حياتك؟ جي 24 ans. شنو كندير في حياتي؟ خدامه في دو دومين ديفيرون، توتالمون ديفيرون لان دو لوتر. الدومين الاول اللي هو ديالي، دونك خدامه اوتو كو ديتيسيان نوتريسيونيست اون فريلانس، دونك كنخدم ا دوميسيل مع لي كليون سورتو اللي بغاو ينقصوا لو بوا. سي بور سا دابا اون ترافا او مكناس. ولو دومين الثاني كي لوان دو مون دومين سي بلوس في لو ديجيتال، بلو بريسيزامون في لو سيت amazon.fr اللي يمكن كتعرفوه. مناش كنتي خايفه او لا متردده باش تحلي لاشين ديالك؟ ماشي كنت خايفه، مي بلوس متردده، حيت كنت عارفه راسي واحد النهار غادي يجي وغادي نحلها، وكنت عارفه راسي تقدر تصدق وتقدر ما تصدقش. دونك انا يلا حليتها والحمد لله. زعما داكشي اون اميليوراسيون. اللي كان معجزني فرانشمون جافي با لو كوراج، دونك ما كانش عندي هذاك لو كوراج باش ما عرفتش زعما شنو غادي يقولوا عليا الناس، كيفاش غنهضر دوفون لا كاميرا، واش سافا بوتير ولا لا. دونك بزاف ديال لي كيسيون كانوا كيطيحوا ليا في دماغي، وهاد لي كيسيون هما اللي كانوا مرجعيني للور، او لا خلي حتى ندير هاد الحاجه هادي ومن بعد عاد تفوكاليزا على لاشين او. دونك واحد الوقيته قلت جيهان خاصك ديريها، سافا بوتير ولا سافا با بوتير، المهم تو فا اسيي واحد الحاجه اللي ديجا عجبك، والحمد لله هي دابا لاشين محلوله. ندوزو لا كيسيون الجايه. تكلمي لينا على طافي بروفيسيونيل وبيزو بيزو ما شيري. ما بغيتش نذكر الاسماء حيت ما عرفتش واش غادي تقبلوا ان الاسم ديالكم يدوز ولا لا. دونك ما في بروفيسيونيل، دونك خديت ان باك سيونس فيزيك اون 2012. ابري درت اون ايكول ايتاتيك ديال لي اف سي اس او لا سميتها دابا لي سبيتس في مدينه الرباط، اللي درت فيها اختصاص ديال التغذيه او الحميه والتغذيه. من بعد لو ديبلوم ديالي خدمت في ان كابيني، جو جيري توت ان كابيني في مدينه الدار البيضاء. خدمت بوندون ان اون اي دو موا وما عجبتنيش المدينه تو سامبلومون حيت ما لقيتش راحتي فيها، ودخلت في حالتي رجعت للرباط. شنو هي النصيحه اللي تقدري تعطينا من بعد التجربه ديالك في العام الاول ديال الزواج؟ النصيحه اللي نقدر ننصحكم بحكم التجربه ديال العام الاول ديالي ديال الزواج هو هذيك لا بيرسون غادي تعرفوا عليها بزاف ديال الحوايج ماشي خايبين، ولكن اللي ما غاديش تقبلوهم نتوما حيت انتي مربيه على واحد التربيه واحده اخرى، وتا هو يقدر ما يتقبلش منك بزاف ديال الحوايج حيت هو عاوتاني عنده واحد التربيه كي ديفيرونت من ديالك. دونك كيبقى لكم الحل الوحيد هو انك انتي تبقاي هي انتي ما تبدليش، وهو يبقى هو. يعني ما تحاوليش تفرضي عليه يبدل هذيك القاعده ولا يبدل هذيك الحاجه اللي كيدير حيت انت ما عجبكش. كيما انت فيك بزاف ديال الحوايج اللي بالنسبه ليه هو، دونك خاصكم تطوليغيو بعضياتكم بالعربيه. دونك بجوجكم ما تفرضوش على بعضياتكم شي حوايج اللي بحال ما تبدليش، بقاو نتوما هما نتوما، ولكن خاصكم تقبلوا بعضياتكم بلي ديفو. الحاجه الثانيه اللي مهمه ومهمه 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 بزاف سي لا فامي. لا فامي ديالك غديري لها بحال هكا ولا فامي ديالو غديري لها بحال هكا، كومسا تقدروا تعيشوا بجوج. ما تحاولوش تدخلوا العائله نهائيا. ندوزو السؤال المقبل. السؤال اللي من بعد كيقول علاش انتي زوينه، لوفيو بوزه كبيره ليك، لوفيو تو، وشكرا على لي ميساج ديالكم زوينين حيت ديما كيشجعوني. غندوز واحد السؤال اللي وصلوني عليه بزاف ديال لي ميساج وبزاف ديال لي كومونتير ا شاك فوا لا ميم ريمارك. واش اسماء المنور كتجيك شي حاجه؟ العلاقه اللي كتربطني باسماء المنور حتى شي حاجه. ما عرفتش علاش كتشبهوني ليها، يمكن غير الكاميرا كتبينني في شكل اخر حيت الناس اللي كيعرفوني والناس اللي قريبين ليا قليل، زعما
قليل فريمون قليل في حياتي كامله كانوا جوج ديال الناس عاقلين مزيان، جوج ديال الناس قالوا لي كتشبهي ليها. مي فاش درت لاشين بزاف ديال الناس كيقولوا لي كتشبهي لاسماء المنور الوغ كو لا علاقه. المهم ما كسربتني حتى شي علاقه باسماء المنور، انسان اللي كنحترم وانسان اللي كتعجبني فنيا واخلاقيا، وشرف لي انكم تشبهوني ليها. واش فاتليك كنتي في خميسات حيت وجهك ما غريبش عليا؟ حياتي كلها واحسن ايام دازت عندي في حياتي دازت في خميسات. تولدت في خميسات وكبرت في خميسات وتربيت في خميسات وقريت في خميسات وجيت مون باك في خميسات، ومدينه اللي عزيزه عليا بزاف، وخا نمشي فين ما مشيت كنعاود نرجع لخميسات. دونك الجواب على السؤال ديالك هو بنت خميسات. وبحكم ان المدينه صغيره دونك سيغمون هكا كنكونوا كنتعارفوا، واخا نقدر ما نعرفكش بالسميه ولا هكا غير وجهها كان هذيك راه كتقرا هنا ولا هذيك بنت فلان ولا دونك وي. السؤال الجاي شنو هما لي زافونتاج لي زانكونفينيون ديال الزواج؟ نبداو بلي زافونتاج. لي زافونتاج ديال الزواج هو انك كتولي واحد البنت او واحد المراه اللي كتولي مستقره في حياتك، كتولي عايشه واحد الاستقراريه في حياتك، كتولي ريسبونسابل بلوس، كتولي تفكري في لو فيتور بلوس، كتولي تفكري في لي بروجي انت وهذاك الانسان بلوس. دونك كتولي واحد الا بغينا خلاصه القلب كتولي واحد الانسانه اللي طموحه. بالنسبه لي زانكونفينيون انا بالنسبه ليا وغادي نهضر على التجربه ديالي، اللي حسيت به تبدل فيا او اللي حسيت به ما عجبنيش في الزواج هو بعض المرات كتبزي جو دي فريمون كتبزي على راسك شي حوايج اللي انت ما كنتيش تقدري ديريهم قبل. يعني تقدري تشوفي الحاجه ما عجبكش وتسكتي، تقدري تسمعي شي هضره ما عجباتكش وتسكتي، تقدري ما بغيتش نطرق في الموضوع اكثر، ولكن تقدري غتبزي على شي حوايج عليك اللي انت ما كطوليريهمش. يعني انت كتولي بلوز او موان كتبدلي واحد شي شويه في لا بيرسوناليتي ديالك. وبعض المرات هادشي كيضرك حيت كتقولي علاش ما بقيتش انا هي انا، وحيت الا هضرتي غتسمعي ما مأدباش او لا غتسمعي بزاف ديال الحوايج دونك تو بريفير تسكتي. و en même temps c'est un point fort اللي كيولي عندك ابري، حيت كتولي كتسمعي واحد لا بيرسون اللي صباره بينك وبين راسك. يعني الا بغيتي تقولي ان هاد سي با ان انكونفينيون مي سي بلوس ان افونتاج، واخا هو ان انكونفينيون فرانشمون تقدري تقولي انك مرا صباره. دونك انا هذه هي الحاجه اللي بدات ما عجبتنيش. واش يمكن ليك تعطينا دي بروغرام غراتوي باش نضعفوا؟ فرانشمون ما كاينش ان بروغرام باردون اللي غادي يوالم كاع الناس، حيت كل واحد ولا مورفولوجي ديالو. باغ كونطخ جي اون باج ديال لا ديتيتيك نوتريسيون اللي غادي نخليها لكم في صندوق الوصف، دخلوا لها كنبارطاجي معكم زعما لي روسيت لي زوينين وبزاف ديال الحوايج اللي مهمين على حساب هذا الدومين هذا. دونك كانوا هادو هما الاسئله اللي طرحتو ليا في الانستغرام. كنتمنى نكون جاوبت على كاع الاسئله اللي كانوا مستوصرين لكم في الدماغ ديالكم. الى عجبتكم ما تنساوش تضغطوا على زر لايك حيت هكا كتزيدوا تشجعوني اكثر. ما تنساوش تخليوا لي التعاليق ديالكم حيت كيعجبني نقراها. شكرا على المتابعه ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم، وكنقول لكم غادي نرجع لكم قريب ان شاء الله، وما غاديش نغبر هذه المره هذه، وتسناو لا فيديو اللي من المره هذه. بوسه كبيره.